مرحبا مرحبا. والله أنا بس بغني صراحة. قول آه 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 حليق حليق لك حليقنا. هون عندك الملحن والموزع والمغني، وعندك المغني والشاعر يعني والكاتب. وأنا مانك حاسب حسابي؟ يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم عليك. أنا بس بغني، يعني بدك تسأليهم عن معاني هذول موجودين. لا بس ما شاء الله على صوتك، أنت كمان فنان. الله يسلمك. الحيطان فهمت وأنت ما فهمت. علاش تروح تخليني يعني هي كلمة علاش بحد ذاتها كلمة قريبة يعني بترقص للحظة هيك. حياتي انت بدك تفهمنا يعني انه مخك بيشتغل. الإذن يعني بتفوت تقعد يعني، فالسلاسة عرفتي، سهل ممتنع بنسميه، عم نشتغل عليه بهذا المبدأ سواء كلام أو لحن أو توزيع. يا خزات العين عليك يا أبو نادر، شو واسع المعرفة وبتفهم. هوي بتفهم، حط لي اياها بين 3211 قول. اسلوبنا بالشغل هو السهل الممتنع دائما. الجملة اللحنيه انا بشتغل على اساس انه هلا بخطيها. ولك احنا شغلنا كله بيعتمد على ثلاث شغلات: البصمات، صورة المواجهة، والصورة الجانبية. انه بحس الواحد في دودي بلدان مثلا انه من خطايا خلص بده يضل يعيدها. هكر هكر لل لك اقطع ولعمرك قطع، لك انت مين دعستك على ذنبك لحتى تتفلفسي وتحكي؟ فرجيك يا ديبه فرجيك. هلا ان شاء الله كمان، ان شاء الله كمان بصير في متلازمة علاج. علاج. نشوف حسب. اسمعوا لها الشوفة، شوفوا لها السمعة. فعلاش هي الأغنية الجديدة واللي جمعت التريو اللي مكسر الدنيا حاليا، فؤاد جنيد، بيسان إسماعيل، وأمجد جمعة. يا إلهي شو تليانين ذكاء انتو، ذكاء بين قوسين تاخذوا أبطال العالم بالجحشنة. وفي أقل من 24 ساعة تخطت مشاهداتها 3 مليون بس على يوتيوب. مليون إبداع على الجمهور كله، جمهورك، جمهور فؤاد، جمهور أمجد، اجتمعوا. صح. يعني شو رح يصير؟ يعني رح نفجر الدنيا. لا دخيلك، كل شيء لتطقط انفجار، لانه اذا انفجرت حضرتك بتعبي الضيعة زبالة. رح نضل ترند و number 1 ان شاء الله. شوفي نحن انا بعمل اللي علي والباقي على الله يعني. مزبوط، يعني بدك تقول لي لسه عندك هيك فهمي امر. كانت واضحة يعني، كل مقطع بيمثل شخص بتحسيه، فهمتي شو قصدي؟ ايوه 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 ايوه، فهمت عليك فهمت عليك. لك مين زارنا؟ مين؟ فؤاد. اجتمعوا النجوم، اجتمعوا النجوم اختاي. صح. العمى بس لو شفتي ضحكته لأسعد كنت انفلقتي من غيظك. ضحكان سنة حبيب قلبي، ضحكان سنة واصلة ضحكته لقراميش دينا. انه بالعادة ثلاثة يغنوا عن فراق ما بتزبط الا اذا كان عن، نحن عم نحكي عن بشكل عام عن حاله الغدر. علي ما علي يا سيدي، فهني اطرميز بين كتاف ومامخ. مزبوط. هلا شوفي، ما في حدا بالحياة ما انغدر، okay؟ فكلنا مرقنا بغدر بحياتنا. اي والله طلع قلبه معبى منه اكثر من سلنقب مليون مرة، مليونين مرة، شو يمكن. فاي حدا حيسمع الاغنية حيحس فيها، لانه بحس انه هو اللي عم يغنيها. هيك تحس الحب، يعني تحسه حسس حس حس حيس، ما تسمعه هيك تسمع حسسها فهنا تحسيس. فهذا الشيء اللي نحن عم نشتغل عليه اكثر من انه كل واحد يخاطب حدا، لا، عم بتكون كل حدا بيغني الاغنية عم يفكرها لإله، عم يحس فيها يعني. فعلا غشيمة. وعرفنا انه الاغنية كان مفروض تكون ديو، لكن بالصدفة قلبت تريو. الشغلة كلها صدفة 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 ولا صدفة. مع السلامة، مع السلامة يا حمامة. يا مرحبا بزوارنا، يوم الإجوا عند جارنا. مع السلامة.